اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. السلام عليكم أهلنا وناسنا الطيبين، شلونكم شخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد إن شاء الله يعجبكم. رجعت لكم بعد انقطاع طويل عن اليوتيوب. اللي أريده من عندكم إنه تحفزوني وتشجعوني، لايك واشتراك بالقناة وتعليق حلو، وشاركوا القناة بين أصدقائكم وأقاربكم حتى تكبر القناة إن شاء الله. اليوم راح أسوي وياكم كبة الجريش. لو تدرون كبة الجريش صار لي شقد ما مسويتها، 4 سنوات. هنا بديت أسوي بالحشو، وكلكم تعرفون شلون تسوون حشوة الكبة. هنا عندي قلاصين جريش خالص ما مخبوط برغل، وخليت له ملح، وراح أخلي له قلاص مي وأعوفه. بنات انتبهوا على الجريش، اكو جريش يحب مي واكو جريش ما يحب مي، سبحان الله مثل الطحين. هنا خليت قلاص مي وعفته، غطيته وعفته. وهنا رجعت على الحشوة، خليت وياها كرفس، وتقدرين تخلين كشمش ولوز أو جوز وبكيفك بعد، انتي شوف عائلتك شو تحب. هنا بعد ما نص ساعة عفته، جيت خليت له زيت أو خاشوقة دهن تريدين حتى يطرى عندك العجينة مال الكبة. هنا بديت أخلي مي شوية بداية وأعجن بيه، لأن هذا اللي عندي الجريش من النوع اللي يحب مي. هنا بنات من وصلت لهيجي مرحلة واللي عندها مفاصل وما تقدر تضغط، لأن بطبيعة الحال يكون الجريش شوية قوي، البرغل من يخلوه وياه حتى يطرى. خليه بالفريز أو المجمدة يوم يومين، وطلعيه وموعيه وعجنيها عجنة معدلة. شوفي شلون يصير بيه ليونة، تقدرين على راحتك شلون ما تجيبيها بيدك تصير. هنا كنت أني مستعجل عليها فسويتها بنفس اليوم. هنا بديت أعجن بيهم، شنقتهم شنق صغار وخليتهم بالطحين. أنا ما أعرف أسوي بالمي، أسوي بالطحين. وبديت أفتح بيها وأخفف بيها للعجينة حتى تصير عندي خفيفة، ما أريد من تنسلق تصير مثل الحجارة. انتبهوا بنات على هاي الشي، إنه لازم تخففوها. وبنات الكبة تحب حشو هواي، كبة الجريش مو مثل كبة التمن تاخذ خاشوقة، فهنا كثروا هلا هلا بيها ورضوا الجويسم باعوا بنات. وهنا دائما من تريدون تسدوها إذا شفتوا بيها باقي دائما شيلوه بنات، حتى لا يصير عندكم من جوا أو من فوق ثخينة. تمام بنات. وبديت أفتح بيها ولحد الآن مستمرة ألف بالكبة وأضغط بيها حتى يطلع من عندها الهواء. أكو من عندهم يسووها شطح وأني أسويها دوائر بنات. هنا راح هاي طلعت هاي الكمية كلها بنات، 30 كوباية. وهنا جيت أسلقهم، خليت بالمي ملح وخاشوقة الصودا مال شاي. بنات انتبهوا هنا من تسلقوها لازم تطوف إلا تحركوها، لا تحركوها وهي ولازقة بالجدر، لأن حتى لا تنفتح عندكم. بنات انتبهوا على هاي الشغلة حتى لا تنفتح. هنا بديت أطلع بيهم، خليتهم بالمصفي. بنات اللي وصل لهنا أريد من عندكم لايك واشتراك وتعليق حلو من إيديكم الحلوة، وإن شاء الله ما أنقطع عنكم. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، دمتم في حفظ الرحمن، مع السلامة.